السلام اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نوريكم واحد الاكله ديال الطيور الزبره اللي موجوده عندنا كامل في الطيور، اللي اي واحد في اي دار مغربيه ولا اي دوله عربيه غادي يلقاوها عندهم، اللي هي الخبز. كاين بزاف اللي غادي يقول لك لا انا ما كنعطيش الطيور الخبز، لا ما صحيش. انا نفي كاع هادشي اللي كيقولوا، لان الخبز صحي بزاف للطيور، اكثريه الخبز اللي فيه الزرع. المهم طريقة التحضير: كتشدو وكتفزكو شوية، كتعطيه الفراخ ديالك، يا اما تخلي شي يكرم مع تفزكو، ولا تقدر الخبز ديال الدار تفزكو عادي. كيعاونهم بزاف الا كان عندهم وليدات صغار، كيعاون في النمو ديالهم. كما كنعرفوا ان الخبز كما قلت لكم كيكون فيه الزرع، والزرع عنده بزاف ديال المنافع وصحي بزاف للطيور. وحاجه اخرى، من الاحسن يتعطى في الوقيته ديال ملي يكونوا مفرخين عندك الطيور. و... من المميزات ديالو انه كيساعد الطيور على الفطام. دغيا تقدر تفطم الطيور ديالك بالخبز، اللي حيت هو ساهل، ماشي بحال البشنه ولا الزوان كيتعطلو عادي تعلمو يقصرها. احسن حاجه فيه هي ما غادي تخسر والو من جيبك، كاين في اي دار. فين بادرتي غادي تلقى الخبز كما كيقول. يلا نخليكم الكمالة ديال الفيديو تشوفوا كيفاش كيسالكوا. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش تدعمونا بلي لايك ديالكم ولي كومونتير. وما كرهش تقولوا لي شنو بغيتو نصور لكم. انا هاد الوقيته كندير لكم فيديو ديال الانتاج. المهم الا كنتو باغيين كتبوا عليا في لي كومونتير.